هم أول البنائين على الأرض، معماريون ومهندسون من الطبيعة، يشيدون البيوت في كل ركن وزاوية من المعمورة. كل بناء من هذه الأبنية الرائعة يسرد قصة فريدة. بعض البيوت بسيطة وأنيقة، وأخرى معقدة ومذهلة، وسواء صنعت بالمناقير أو بالمخالب، لهذه البيوت كافة وظيفة كونية واحدة، ألا وهي توفير الأمان لأصحابها بعد أن تضع الأم صغارها. نستهل قصتنا مع أكثر البنائين إنتاجاً. عش الطيور ليس مسألة بسيطة، فعلى كل واحد أن يتناسب مع ساكنيه، سواء كان من الطين الأحمر الخشن أو من خيطان الحرير الأكثر نعومة. فهنا بالتحديد تبصر الحياة المنزلية للحيوانات البرية النور. من معظم المواد العادية المتواجدة في الطبيعة تنسج الطيور العجائب. حلقات دقيقة من العشب والأغصان، وسلال منسوجة بإتقان من النباتات، وقلاع مهيبة من الخشب والطين. هذه أعمال فنية تنم عن الكثير من المهارة والجمال، بحيث يصعب تصديق أن مناقير تأنت في صنعها عوضاً عن الأنامل. وحتى أصغرها حجماً على الإطلاق ينجح في بناء منزل جميل. تؤدي أنثى طائر الطنان دور المساح والمعماري والبناء. تباشر بناء عشها بألياف ناعمة ورقيقة تحضرها من النباتات المجاورة. اختارت غصن شجرة صغير يجسد ما يشبه الصقالة لتثبت عليه مسكنها. تعتمد نمط عمل دائري، وتلجأ إلى جسمها الصغير لتصقل شكل العش. هي الآن بحاجة إلى خيطان خاصة لتربط المواد كلها بعضها ببعض. تحتاج إلى خيطان يصنعها معماري آخر موهوب، ولحسن الحظ يمكن إيجادها في كل مكان، وهي حرير العناكب. بينما يتشكل العش حولها، تبني القسم الداخلي من العش بواسطة قائمتيها، فتضغط الألياف المرنة لتحولها إلى جدار سميك. عندما يشارف عملها الحرفي على الانتهاء، تكسو الجدار الخارجي بالحزاز والبذور والطحلب. وفجأة يصبح العش مثالياً، منزل صغير مكتمل يستضيف صغارها. يضم العالم اليوم حوالي 10,000 نوع من الطيور، وكل عش من أعشاشها مهد معد حسب الطلب. تأتي إلى العالم الملايين من المخلوقات عبر هذه الهياكل الرائعة، ويبقى العش مركز الثقل لبقية حياتها. جميع المغازلات والمنافسات ومهمات التحليق المبهرة والهجرات السريعة
جميعها مرتبطة بهذا، بالتزام الأهل تجاه الجيل التالي. وصل طائر العقاب النساري إلى موطنه من أجل موسم التعشيش في خليج منعزل على ساحل كونكتيكت. حلق مسافة 5000 كيلومتر انطلاقا من أمريكا الجنوبية ليطالب بعش بناه هنا منذ 4 سنوات. ولكن يسعنا تخيل حجم المفاجأة التي تنتظره عندما سيكتشف أن عشه اختفى بالكامل. تماما كحال العديد من البيوت على شواطئ القسم الشمالي الشرقي، كان عشه ضحية عاصفة مدمرة من عواصف أكتوبر، ولكنه طائر قوي وعازم على إعادة البناء. رغم أننا في شهر مارس، إلا أن الوقت يمر ويحتاج على الأقل إلى 2 أسبوع ليعيد بناء عش مناسب لهذا الموسم. ولكن الخبر الجيد هو وجود الكثير من مواد البناء المنتشرة على طول الشاطئ، ولعله يجد بعض مواد عشه القديم. يوفر الطين والأعشاب البحرية مادة طينية مناسبة له. قد يحتاج إلى يد عون. يلتقي عادة مع شركته منذ سنوات متعددة هنا في فصل الربيع. كان يتوجب عليها أن تكون قد وصلت، ولكن لا أثر لها حتى الآن. جذبت الجهود التي يبذلها انتباه أنثى جديدة تبحث بدورها عن شريك. وليثير اهتمامها يدير ظهره ليتخذ وضعية التملك، فينحني ويثني جناحيه. وبالرغم من أنها أصغر سنا، إلا أنها أكبر حجما بعض الشيء، كما هو الحال مع الطيور الجارحة. الآن وبعد أن جذب انتباهها، يجدر به أن يعمل أمام ناظرها. لعله موسم التعشيش الأول لها، وتجهل كيف تتصرف. تنسحب وتراقب تقدمه من علم. وتدريجيا يبدأ العش باتخاذ شكله النهائي. بدأت الأنثى الشابة تفهم كيفية سير الأمور، وها هي تحضر القليل من مواد العش. واحدة تلو الأخرى، جولة تلو الأخرى، تتكدس المئات من العصي. الجهد المبذول كبير. إنه طير يزن أقل من 2 كيلوغرامين، ومع ذلك سيزن عشه 200 أو أكثر. وعندما يأخذ استراحة من أعمال البناء، يتودد إلى شركته الجديدة بإحضار السمك الطازج لها. ليس مجرد عش عادي يبنيه هذان الطائران،
من خلال العمل مع بعضهما البعض وتشارك وجبات الطعام ينشئان رابطا قد يدوم سنوات. أصبح عشهما إنجازا رائعا، وفي الواقع تحول إلى ملكية قد تتعرض للسرقة. ينتهك طائر آخر حرمة عشهما، وهو أمر لا يسمح به طائرنا الذكر. فهذا ذكر آخر، وإن نجح باستبعاد بطلنا يمكنه أن يسلبه العش والأنثى أيضاً. يتجه طائرنا إلى الجو من أجل القتال. تبارح الأنثى مكانها. تؤدي هجوما مباشرا، ثم تعود إلى عشها. هزم المجتاح، وها هو الذكر يعود إلى منزله ليحصل على مكافأة قيمة. يقف بلطف على ظهر الأنثى ويطوي مخالبه لئلا يؤذيها. ستضع الأنثى عم قريب بيضها في المنزل الذي بنياه ودافعا عنه. هذا العش الذي بنياه، وكل ما استثمرا فيه سيثمر عم قريب. بينما تفضل طيور العقاب النساري الأخشاب، تفضل طيور الفرنار الأحمر الطين. على سياج آخر لمرعى أغنام في الأوروغواي تربض بقايا عش قديم، منزل طائر فرنار من أجيال سابقة، لم يبق منه اليوم سوى أساساته. إنه موقع آمن يتميز بإطلالة واضحة على المرج الممتد. ترفرف الأنثى وتزقزق بحماس، ويأتي الذكر ليلقي نظرة على الملكية. إنهما متشوقان ليستوليا على الموقع ويبدأا بالبناء هنا، وكل ما يحتاجان إليه هو القليل من المساعدة من الطقس. المطر ضروري للبنائين الذين يستخدمون الطين. يمكن مزج الطين الأحمر الرطب الآن مع النباتات ليتحول إلى لبن ممزوج حسب طلبهما، وسيتفننان في تشكيله. يجدر بالزوجين أن يبدأ العمل الآن، لأن أعمال البناء ستمتد على أكثر من شهر. ينتبهان جيدا إلى المساحة الداخلية. يجب أن يتسع العش لبيضتين إلى 4 بيضات، بالإضافة إلى طائر بالغ لاحتضانهما.
ومع بدء ظهور معالم البيت تبدأ الكثير من الطيور الأخرى بإبداء اهتمام به. الحسون الزعفراني وخطاف الذباب يضعان الموقع نصب أعينهما. يجب أن يستخدم أحدهما الموقع العام المقبل عندما ترحل طيور الفرنار. ولكن شحرور البقر اللماع هو من يقترب أكثر. الطيور السوداء اللماعة هي الذكور، ولكن باهتة اللون هي الإناث التي تبدو مذهولة بالعش. يبذل طائر الفرنار المقدار عينه من الجهد للدفاع عن بيتهما وبنائه. وأخيراً أصبح البيت شبه مكتمل. لم يبقى سوى القسم الأمامي بعد أن بدأ العمل على القسم الداخلي المثير للاهتمام. داخل العش يصنع الطيور بيتاً مثيراً به جدار منحن يغلق القسم الرئيسي الداخلي، ولكنهما يتركان فتحة في القسم العلوي من الجدار تسمح لهما بالوصول إلى الغرفة الداخلية الفسيحة. يتمتع البيت الآن بمدخل من جزئين، وهو تدبير أمني يسمح لهما بالدفاع بسهولة أكبر عنه. الدخول والخروج مزعج حتى بالنسبة للمالكين. يستمر الوالدان بالذهاب والعودة مراراً وتكراراً. على مر الأسبوعين القادمين أو ما شابه سيتناوبان على احتضان البيض ويتقاسمان الواجبات، كما يفعلان منذ اللحظة التي بدأ فيها أعمال البناء. البناء باللبن ممارسة قديمة جداً، ونحن البشر نستخدمها منذ حوالي 10,000 عام. ولكن تخيلوا عمارة أقدم بعد، هياكل أقدم من الديناصورات. على أرض غابة مظلمة واستوائية في أستراليا تتواجد مخلوقات معاصرة أعادت إحياء فن بناء هذه الأعشاش القديمة. هذا ديك الفرشاة الرومي الأسترالي، مع زائدته اللحمية الصفراء ورأسه الأحمر الساطع يعتبر طيراً مفعماً بالألوان. ولكن رغم مظهره إلا أنه لا يرتبط بالديك الرومي بأي شكل من الأشكال، لأنه من عائلة مختلفة تماماً، عائلة ميغابوتس أو القدم الكبيرة. يستخدم هاتين القائمتين الكبيرتين ليركل أوراق الشجر ويكدسها على مساحة 4 أمتار وعلى علو يبلغ متراً. هذا عش واحد ضخم، وهو ينتمي إلى ديك الفرشاة الرومي هذا وحده. بصفته طائراً يعيش على الأرض سيبني هضبة ويصونها طوال موسم التعشيش. كانت الأنثى ذات الزائدة اللحمية الصفراء الأصغر تراقب، وها هي تتدخل الآن لتقوم بحفريات تخصها قبل أن تضع بيضها. ولكن هذه الطيور لا تبني الهضبات جميعها، فقط هذا النوع بالتحديد. في وقت ما في الماضي البعيد تخلت هذه الطيور عن عادات أسلافها في احتضان البيض، ولجأت إلى مصدر دفء آخر. فمع تحلل كومة الأوراق والعصي هذه تولد الحرارة.
تعرف طيور ديك الفرشاة الرومي درجة الحرارة الدقيقة المناسبة لاحتضان البيض، وتقيس درجة حرارة العش بواسطة منقارها الحساس. أصبح الوقت مناسباً. هذا ما كان الذكر يعمل من أجله وينتظره، ولكنه متحمس وقلق في آن معاً، ولا يمكنه البقاء بمفرده. الأنثى ليست على عجلة من أمرها، وتضع بيضة واحدة كبيرة بيضاء خلال كل زيارة. قد تضع بيوضاً متعددة في هذا العش قبل أن تنتقل إلى آخر، وقد لا يحدث ذلك ما إن تنهض. يحاول دفن البيض في مكان أعمق، ولكن الذكر يصر على القيام بذلك بنفسه. يوزع البيض بطريقة حذرة. قد تحتوي الهضبة على قرابة 50 بيضة من إناث مختلفات، وتوضع على بعد أقل من 30 سنتيمترا عن بعضها البعض دائريا، وعلى عمق نصف متر. تؤدي الهضبة الآن دور كومة سماد، وتنتج الكثير من الحرارة، بحيث تحتضن البيوض من دون أن يمسها أي من البالغين. ولكن درجة الحرارة مهمة للغاية. يجب أن تبقى تحديداً بين 33 و 35 درجة مئوية كي تنمو الأجنة كما يجب. في الخارج يراقب الذكر الهضبة، ويتحقق باستمرار من درجة الحرارة الداخلية، ويبدل النباتات المتحللة كي يحافظ على الحرارة المناسبة. يجب أن تحتضن كل بيضة حوالي 50 يوماً، حتى تظهر في أعماق الهضبة قدم أشبه بقدم الديناصور. حالما يخرج من البيضة، يجدر بالصغير أن يصارع كي يصل إلى سطح الأرض بمفرده. ولن يكون الوالدان متواجدين ليرحبا به، ذلك لأن الهضبة حررتهما من الواجبات الأبوية الأخرى. واحد تلو الآخر تنطلق طيور ديك الفرشاة الرومي بحثاً بين الأوراق عن الحشرات لتناول الطعام، وتستخدم غريزياً قوائمها التي ستستخدمها في المستقبل لتبني بيتها الخاص. صحيح أن الهضبة استخدام ذكي للطاقة البديلة، ولكن من ناحية العمارة إنها بدائية من الدرجة الأولى. في الطرف الآخر تتواجد أعشاش طيور مفعمة بالجمال. هذه المنازل أعمال فنية، وهي قوية ودقيقة على حد سواء. وصادف أننا وجدنا بعض المعماريين في طور العمل على بنائها. عميقاً بين القصب ونبات البردي في مستنقع جنوب أفريقيا، الآن ذروة موسم التزاوج لدى طيور الراهب الأحمر. تنضح الذكور بألوان بارزة، وتشبه كرات الصوف أكثر من الطيور، وهي لا تستعرض جمالها وحسب، بل تبني أعشاشاً كذلك لتغري الإناث. وتماماً مثل ألوان ريشه المتوهجة، فإن الأعمال الباهرة التي ينفذها باستخدام منقاره مقياس لقدراته. إنه متخصص بالعمل بخيوط العشب الرفيعة وغيرها من النباتات الجميلة. سيتمتع عشه بالقوة، ولكنه سيكون مليئاً بالهواء، وإن اختارته أنثى ما فستقوم بتبطينه وتملأه حتى تتوارى البيوض داخله عن الأنظار. قد يمضي 2 أو 3 أيام ينسج عشاً واحداً، ولكن إن نجح فسينجز منازل لقرابة 7 إناث في آن واحد،
وحوالي 18 عشا خلال موسم التعشيش الواحد. رغم أنه لم ينهي العمل على هذا العش بعد، إلا أن إحدى الإناث متشوقة لتفحصه. لا نعرف ما الذي تبحث عنه بالتحديد، ولكنها ستحدد أي من أعشاشه هو الأفضل لها. عندما تغادر يستأنف عمله. بعد إنهاء عمله يقوم بالترويج لعشه. لعل هذه الأنثى المهتمة به تعود وتتخذ من هذا البيت الصغير الخالي مسكنا لها. على القصب المجاور تبصر منازل جديدة أخرى النور. بيوت تبنيها فصيلة ذات صلة بالفصيلة المذكورة آنفا، طير الحباك المقنع. وكالراهب الأحمر يبني الحباك المقنع الكثير من المنازل ليصل إلى 25 في موسم واحد، ولكن أعشاشه مختلفة عن هياكل طير الراهب حيث الأقسام مكشوفة. يستخدم أوراقا أكثر سماكة من العشب وينشئ قبة من طبقتين مشدودة بإحكام ومضادة للمياه. تبحث الأنواع 57 من الطيور الحباكة عن أصناف الطعام نفسها وتتبع أنماط حياة متشابهة، وما يميزها عن بعضها البعض هي الأعمال المعمارية التي تقوم بها. لحسن الحظ لا نهاية لمواد النسج في المستنقع، ومن شهر سبتمبر حتى يناير هناك مشاريع إسكان صغيرة قيد البناء على طول الأراضي الرطبة. في النصف الآخر من العالم تقريبا تجد بلدة أخرى من الأعشاش مستقرا لها عاليا في الغابة المطيرة لمنطقة البحر الكاريبي. هذه السلال الدقيقة منازل لطيور كبيرة وأنيقة تسمى طيور الشحرور المتدلي العش ذو العرف. هي من عائلة الشحارير وليست حباكة، ومع ذلك فإن أعمالها تنافس أكثر الأعشاش أناقة والمنسوج في أفريقيا. والمفاجأة أن جميع هؤلاء الحرفيين ذوي العيون الزرقاء والذيول الصفراء إناث. عوضا عن الاعتماد على ذكر لتبني عشا مناسبا تبني أعشاشها بنفسها. تتواجد بلدتها على ارتفاع 20 مترا عن الأرض وبعيدا جدا عن الفروع، ولكن ما يبدو موقعا غير مستقر هو موقع آمن بعيد عن الحيوانات المفترسة كافة تقريبا. وهذه الهياكل متقنة الصنع بحيث ما زالت تتدلى بأمان بعد الإعصار. يتواجد المدخل المبتكر على مستوى مرتفع من عنق السلال الطويلة، ويوفر التبطين الناعم في الداخل الحماية والراحة للصغار. تأتي الأمهات وتذهب، وترفرف جيئة وذهابا، وتدردش، وتطعم صغارها، وتنظف العش. بدأ موسم التعشيش، ولكن أنثى واحدة باشرت الآن بناء عش جديد. لعلها صغيرة وما زالت تطور مهاراتها ببناء الأعشاش. تبدأ بتعرية أوراق النخيل والموز وغيرها من الأوراق لتحولها إلى خيوط رفيعة. تلفها بعدئذ حول جذع شجرة اختارته، وتنسج الخيوط أسفل الغصن لتنشئ طرفا تبدأ منه النسج. يراقب ذكر عملها. الذكور أكبر حجما قليلا من الإناث، ولا تقوم بتاتا بأية أعمال بناء. تستعرض فقط، تنحني وترفع ذيولها الصفراء الساطعة وتحرك أجنحتها وتغني. إن صح القول. تركيز الأنثى الشابة يبقى منصبا على مهمتها. تعمل الآن داخل العش وخارجه، وتنسج الهيكل حول جسمها لتسطل شكل العش الذي يتسع تدريجيا.
وما إن يجن الظلام حتى تجتمع الذكور في الأشجار. أما الأنثى فتستمر في النسج حتى ساعات متأخرة من الليل. النسج ميزة أعشاش الطيور، هو ما يمد في عمرها كثيرا، فالمواد المستخدمة ضعيفة وخفيفة، ومع ذلك عندما تتشابك تنجح بالصمود وسط أي نوع من الرياح والمطر، وأحيانا لسنوات. نحن في أواخر مايو وعدنا إلى خليج العقاب النساري. تجلس الأنثى على البيوض منذ 8 أسابيع، وبالكاد تغادر العش فقط لتتناول سمكة أحضرها الذكر ولتمدد جناحيها قليلا. تدخل مخالبها وتدير البيوض بحذر، وتستمر بإنجاز واجبها. ليست وحيدة بالكامل. اكتشفت العش طيور الدوري، وانتقل إليه حتى الآن العديد منها لتبني أعشاشها الصغيرة في أعماق برج العصي. تحول ذلك البيت المنعزل سابقا المتواجد على الدعائم إلى مجمع سكني نشط يغرد فيه الجيران باستمرار ويطيرون جيئة وذهابا. لا تلتفت أنثى العقاب النساري إليها، فقست البيضة الأولى، وها هو الفرخ الصغير يتوسل ليحصل على الطعام، ولكن الوالدة تعود لتجلس مكانها، فما زالت هناك بيضتان تحتاجان للاحتضان. بعد مضي يوم، عندما يأتي الذكر محضرا معه صيد اليوم، يجد صغيرين يتوسلان للحصول على الطعام. الفرخان صغيران جدا مقارنة بعش بهذا الحجم الكبير، ولكنه مفتوح وآمن لاستقبال سمكة زلقة. بروية ولطف تطعم الوالدة الصغار قطعا شهية من السمك، وتتأكد من عدم وجود عظام فيها. هذا هو واجبها، أما الذكر فيتكفل بالصيد. ما زال يتوجب على البيضة الثالثة أن تفقس، وتحتضن الوالدة كلا من البيضة والفرخين تحت دفء ريشها وأمانه. تختار طيور العقاب النساري المواقع المفتوحة لتتمكن من رؤية أي مصدر خطر يقترب منها. تستخدم جسمها لتوفير الملجأ الذي يحتاج إليه صغارها. بعد بضعة أيام تفقس أخيرا البيضة الثالثة، ولكن ثمة خطب ما بالفرخ على ما يبدو. لا يستجيب حتى عندما يصل الذكر ليلقي التحية، وفي غضون يوم مات الصغير. كل ما باستطاعة الأهل أن يفعلوه هو تكريس نفسيهما لإطعام صغيريهما المتبقيين، على أمل أن يشهد عشهما على صمودهما خلال الأسابيع الحرجة القادمة حتى يصبحا مستعدين لمغادرة المنزل نهائياً. من
جهة أخرى منزل اللبن الخاص بطيور الفرنار مصمم كقلعة مغلقة. وقد يتبادر إلى أذهانكم أن بيتاً مصنوعاً من الطين قد يذوب خلال موسم الأمطار في الربيع، ولكن ما إن يجف متخذاً شكله النهائي يصبح قاسياً كالإسمنت. وبعد أن يصفى الطقس ويهدأ، يتخلى الطيران عن الحراسة وينطلقان بحثاً عن الحشرات واللافقاريات التي تخرج بعد هطول الأمطار الغزيرة، وهذه هي بالذات الفرصة التي ينتظرها شحرور البقر. تحوم الشحارير حول المسكن الطيني الصلب مثل غيمة سوداء بالرغم من جهود طيري الفرنار اللذين يحاولان إبعادها. ومع وجود كلا الوالدين خارج المنزل، نجحت أنثى شحرور بالدخول. الأمر ليس كما تظنون، فهي ليست لصة بيض، ولا تسعى إلى السطو على العش، بل تريد الإضافة إليه. فالشحارير لا تبني أعشاشها الخاصة، بل تستخدم أعشاش طيور أخرى. تخرج بسرعة البرق بعد أن وضعت بيضة إلى جانب بيوض الفرنار. خطتها أن يربي طيرا الفرنار فرخها بعد أن يحتضن البيض في بيتهما الدافئ. هذه استراتيجية تنجح الشحارير في تطبيقها، ولكن ليس دوما. عندما عاد الوالدان إلى البيت شعرا بوجود خطب ما. لاحظت الأنثى وجود البيضة الغريبة، فهي أصغر حجما قليلا من تلك التي وضعتها. تتردد للحظة ولكنها تتخلص منها بعد إذن. فشلت خطة أنثى الشحرور، وما زال عش طيري الفرنار آمنا. يجب أن تتوجه طيور الشحرور إلى مكان آخر، ومباشرة إلى الطرف الآخر لحدود الأرجنتين تتصدر طيور المحاكي قائمة الآباء المحتملين. يتواجد بيتها الصلب المبني من فروع الأشجار المكدسة والمشدودة وسط الشجيرات الشائكة المنتشرة على طول المرج المفتوح. يمكن للأنثى أن تضع 4 بيضات منقطة واحدة في اليوم، وستحتضنها لأسبوعين، وتأخذ استراحات قصيرة لتجد الطعام. يوفر موقع جديد للعش وقتا إضافيا لجمع الطعام. ولكن طيور الشحرور تبقى أنظارها على صاحبة البيت. فعش طيور المحاكي هذا مكان مثالي لتضع فيه بيضها، فقط لو استطاعت تجاوز صاحبي البيت الحذرين. وسط الظلام قبل الفجر مباشرة تتحرك إناث الشحرور. بواسطة كاميرات الأشعة تحت الحمراء يمكننا أن نرى طيري المحاكي قلقين مستعدين لصد الاعتداء. عندما يطارد طير المحاكي أحد الغزاة تغتنم أنثى أخرى الفرصة. وفي ثوان تدخل أنثى الشحرور وتخرج، وتضع بيضة صغيرة دائرية إلى جانب بيوض طيور المحاكي بيضاوية الشكل والأكبر حجما. وفي عش تلو الآخر تقوم إناث الشحرور الأخرى بالأمر نفسه.
عادت أنثى طير المحاكي متأخرة بثوان. شكت بالأمر للحظة، ثم أدارت البيض وكأنها بيضتها. ولكن التوقيت هو أهم شيء. إن افتضح أمر أنثى الشحرور فستدفع الثمن. طيور المحاكي سريعة الغضب، ولكن أنثى الشحرور عازمة على تنفيذ هدفها وتنجح بوضع البيضة. ولكن بعد أن شهدت أنثى المحاكي على الجرم لن تقبل به، وستزيل البيضة الدخيلة مباشرة. في الشجيرات الشائكة عند اقتراب موعد الفجر تتسلل أنثى الشحرور إلى العش، وتصرخ أنثى المحاكي معبرة عن اعتراضها. عندما تكتشف أنثى تضع البيض ترمي بها خارج المنزل. ها هي تعيد الكرة. مع بزوغ الفجر تجلس طيور المحاكي على البيوض وتديرها وتبقيها دافئة. ولكن في عش تلو الآخر هناك بيض مختلف قليلا. في ضوء النهار نرى أنها جميعها منقطة، ولكن بعضها أصغر حجما قليلا وليس من اللون نفسه. وتفقس هذه البيوض أولا. من البيضة الصغيرة يخرج شحرور صغير ليبدأ حياته قبل الفراخ الأخرى بقليل. يعتمد الصغير بالكامل على طيري المحاكي، وبعد أن تفقس البيوض الأخرى تصبح جاهزة للانطلاق للصيد من أجلها. الأفواه الوردية هي لصغار الشحارير، بينما الأفواه الصفراء هي لصغار طيور المحاكي. الوقت مكثف، ففي غضون 13 أو 14 يوما ستنمو الصغار كافة. في أرجاء الشجيرات الشائكة يعمل الوالدان من فصيلة المحاكي جاهدين لتوفير الطعام للصغار، ولكن تبقى الصغار بمفردها في المنزل بانتظار عودة الوالدين. وسيلة الدفاع الوحيدة هي البقاء على مستوى منخفض وهادئة، ولكن أحيانا تتحول الأعشاش المصممة لتوفير الأمن والسلامة إلى مصيدة مميتة.
تلتهم أفعاليوفس فرخ المحاكي الأكبر حجماً، وتبقي خلفها صغير الشحرور الخائف لتربيه هذه الوالدة. حتى بعد أن تنمو الصغار، تستمر طيور المحاكي في توفير الطعام لها لمدة أسبوع أو 2. يجلس الوالدان وفراخ الشحرور على الأغصان من دون أن يلاحظ أحد أنها عائلة غريبة. وستصارع الفراخ للحصول على أعشاش عندما يحين وقتها لوضع البيض. يخرج من عش العقاب النساري فرخان بصحة جيدة هذا العام، وعند نهاية يوليو يصبحان بحجم والديهما، ولكن أعينهما البرتقالية الساطعة ستتحول إلى صفراء شاحبة عندما تصبح بالغة، وما زالت أطراف ريشهما بيضاء اللون لتبين أنهما ما زالا شابين. بالرغم من نجاحهما حاليا بإنجاز رحلات قصيرة إلى البحيرة والأغصان المحيطة بالبيت، إلا أن إتقان استخدام الجناحين البالغ طولهما 2 يتطلب الكثير من التمرين، ولا يبدو أنهما ينجزان عمدا رحلاتهما ضمن مجموعة. ما زالا مرتبطين بالعش، ويبكيان كالأطفال ليحضر الوالد لهما السمك، وكما يحصل دائما يلبي نداءهما. سيمضي أسبوع آخر قبل أن يتمكنا من الصيد بنفسهما، ويبقى العش المركز الأساسي الذي يوفر الأمن والسلامة لصغيري العقاب النساري. تتواجد الوالدة في مكان قريب وتراقبهما، ولكن المحنة التي اختبرتها في العش انتهت ولن تتكرر حتى العام المقبل. يجب على الفرخين أن يبنيا عضلات ليقويا أجنحتهما الآن، ويتطلب ذلك أسابيع قليلة إضافية، ولكنهما سيغادران أخيرا البيت الوحيد الذي يعرفانه. المكان الذي ننتمي إليه، البيت. يا له من إحساس جميل ينتابنا عند التفكير بذلك. العش مكان تتجذر فيه أصولنا، ويحمل وعودا للمستقبل، ونرتبط به كثيرا. فلا عجب أننا في ماضينا عشنا أيضا بدورنا من الأشجار، تماما مثل طيور كثيرة وجدنا الطعام هناك. لعل أشجار التين كانت تثمر آنذاك، فتبعنا الثمار من شجرة إلى أخرى، وهنا بدأنا بالبناء. في ملجأ في أعلى الأغصان بعيدا عن الأسود والنمور، جعلنا من الأعشاش بيوتنا الريفية الأولى. ولعلها أنقذتنا في إحدى الليالي، لعلها شكلت أرجوحة مريحة معلقة بأمان لنتمكن من النوم. وبعد كل العصور، لا شعور أفضل عند نهاية النهار من شعور الخلود إلى فراشنا، والشعور بالسلامة والأمان في البيت.